تحكم عليه من بين الرجال؟ ولك اخرس يا كلب يا وطي. هذا ابو عصام. جاي لك يا كلب، جاي لك. سامحني. يخرب بيتك، وين تركتني؟ يا ابني. واقف لك على القدر. ليش هيك مسوي سعاد؟ ولك ليش؟ رجعوا لي الطنجرة مشحرة ووسخوا لي الغسيلات بالمي الوسخة، وهن اللي عم يكبوا زبالة قدام الباب. الله لا يوفقها هالفوزية، جرستني بالحارة. ولك بتقومي بتذلي حالك وبتذليني معي، أنا بده يسبني إلي ويسبك كمان. كله من عمايلها وعمايل جوزها. بتقومي أنت بتسبيها وهو بيحمل مرته مشان يبهدلك ويبهدلني. أنا ما عم بعرف أحواكي، ما عم بعرف أحواكي. هلا ما عاد تعرف تحواني مشان وحدة قليلة الترباية هي وجوزها؟ لك وأنت شو؟ ما أنت طلعتي قليلة الترباية أكثر منها. فشرت. يبعت لي قطع لساني، يبعت لي قطع لساني. شو قلت؟